الناس اللي بتسال انت بعد ما بتسن بتعمل السكينه لفوق ليه كده؟ ربما بخاف على اللي بيصور او اي حد معدي ممكن طلقه تطلع من السكينه ولا حاجه تعوره، فلازم جزء السكينه يبقى لفوق. ودي اتعلمناها في الجيش واحنا في ميدان الرمايه، لازم السلاح يبقى ايه؟ يا بوزه لتحت يا بوزه لفوق. فانا ايه لو دي بتزعلكم بعد كده ايه لما سن امسحها لتحت المره الجايه. اعمل مره تعالى بقى.